اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. لو عندك اكتر من باور سبلاي 12 فولت وعايز تحصل على 24 او 36 او 48 فولت، هتعمل ايه وتوصل الباور ده ازاي؟ يعني ازاي نستفيد من اكثر من باور سبلاي موجود عندك ولكن بجهود منخفضة؟ ازاي هنوصل الباور سبلاي ده بشكل امن وشكل علمي عشان تحصل على جهود اعلى؟ ده موضوع فيديو النهاردة. ما تنساش دعمنا بلايك واشتراك في القناة لو اول مرة تتابعنا وتفعيل زر الجرس، ونلتقي بعد الفاصل. معانا النهاردة الباور سبلاي المتغير اللي بنشتغل بيه، ومعانا باور سبلاي لابتوب متغير. الباور سبلاي ده 5 امبير اللي بنشتغل بيه في التجارب، والباور سبلاي التاني من 4.5 ل 4 امبير. اذا القدرة تقريبا متساوية. الجهد هنا معانا متغير من 1 فولت ل 24 فولت، وهنا من 12 ل 24 فولت. هنشوف في الرسم ازاي هنوصل الاتنين باور سبلاي بشكل امن. لو معانا اتنين باور سبلاي، سويتش مود باور سبلاي، الاتنين من النوع سويتش مود باور سبلاي، يعني باور سبلاي الكتروني لا يعتمد على المحولات القلب الحديدي. طرفين ال 220 فولت هيتوصلوا توازي مع ال 220 فولت، يعني الفيشه هتتوصل بال 220 فولت ومفيش اي مشكله. لايف. ولو قلنا هنا النيوترال اهو. اذا توصيل الفيشتين هيتوصلوا مع بعض وبفيشه واحده لل 220 فولت، او كل واحد هيتوصل بالفيشه الخاصه بيه بال 220 فولت مباشره. ده بالنسبه لجهد الدخل 220 فولت اي سي. طيب بالنسبه للاوتبوت، عندنا مثلا السالب والموجب، وهنا السالب وهنا الموجب. الجهد اللي خارج هنا لو افترضنا ان هو 12 فولت وهنا 12 فولت، هنوصل بالظبط كأننا موصلين بطاريات توالي. يعني موجب الباور سبلاي الأول هتوصل مع سالب الباور سبلاي التاني، وسالب الباور سبلاي الأول هو هيكون سالب الباور، وموجب الباور سبلاي التاني هو هيكون موجب الباور. بالشكل ده هنحصل على 24 فولت. 12 و12 24 فولت دي سي. ده اجمالي الباور. طب حد يقول لي ازاي التيار الباور سبلاي الاول هيمر في الباور سبلاي التاني بدون ما يحدث ليه ضرر؟ احنا عارفين ان جوه كل باور سبلاي على الاوتبوت في مكثف، والمكثف ده هو اللي عليه الجهد. في هنا 12 فولت سالب وموجب. الباور سبلاي التاني طبعا ده شكل تبسيطي ومختصر جدا عشان نفهم الفكرة. سالب وموجب. الجهد اللي موجود على المكثف الاول وهو ال 12 فولت هيتوصل بسالب المكثف التاني وكأنه بطارية، وبالتالي هيخرج 12 زائد 12 24 فولت. والجهد وتيار الباور سبلاي الاول مش هيدخل على الباور سبلاي التاني، لان عارفين ان بيكون فيه على موجب كل باور سبلاي بيكون فيه شوتكي دايود بيمنع مرور التيار لداخل المحول. كذلك هنا بيكون فيه شوتكي دايود يمنع مرور اي تيار عكسي لداخل الباور. وبالتالي الجهد اللي خارج من كل باور سبلاي هيشحن المكثفات، والمكثفات تعتبر موصلة توالي، وده بيجمع الجهد وبنحصل على 24 فولت. طيب شروط نجاح التجربة دي: اولا عزل تام بين الباور سبلاي الاول والتاني. لو افترضنا ان الارضي او جسم الباور سبلاي الاول وكان معدني، زي الباور سبلاي ده جسمه معدني وده بيمثل الارضي موصل بالارضي، وتوصل جسم الباور سبلاي الاول مع جسم الباور سبلاي التاني، ايه اللي هيحصل؟ الباور سبلاي التاني السالب بتاعه او البادي بتاعه موصل بموجب الباور سبلاي الاول. طيب عند تلامس
سالب او جسم الباور سبلاي التاني مع الاول، اذا وصلنا موجب الباور سبلاي بالارض بتاعه، وبالتالي هيعمل شورت ويضرب الباور سبلاي ده. اذا في حال ربط الباور سبلاي بشكل توالي لجمع الجهود ممكن، ولكن بحذر وبشروط معينة. اولهم عزل الاتنين باور سبلاي عن بعض، لان تلامس جسم الباور سبلاي التاني مع الاول هو يعتبر شورت بالنسبة للباور سبلاي الأول. ده الشرط الأول، عزل ما بين الاتنين باور سبلاي. الشرط التاني هو تساوي أمبير الباور سبلاي الأول مع الباور سبلاي التاني. يعني لو سألت سؤال عند توصيل باور سبلاي 12 فولت 10 أمبير مع باور سبلاي تاني 12 فولت 5 أمبير، المتوقع إن اللي هيخرج معانا هنا 24 فولت كام أمبير؟ 10 امبير ولا 5 امبير ولا تيار او امبير متوسط ما بين الاثنين؟ اتمنى تسيبوا لي ده في التعليقات، وهنجاوب على السؤال ده في اخر الفيديو، ولكن ممكن تسيب لي في التعليقات توقعك الحالي الان عشان نشوف الناس فاهمه موضوع التيار ده بشكل صحيح ولا لا. طيب اذا الشرط الاول العزل، الشرط الثاني تساوي الامبير او القدره ما بين الاثنين باور، ده لنجاح الحصول على 24 فولت بشكل مثالي. وهنقول ازاي في الجزء العملي. تعالوا نشوف مع بعض هنوصل ازاي. اولا معانا باور سبلاي هنظبطه على 12 فولت، باور سبلاي متغير، وهنجيب الفيشه بتاعته. ممكن نوصل ال 220 من كل باور سبلاي مع بعض وبفيشه واحده، او هنوصل كل واحد بالفيشه الخاصه بيه. انا هوصل كل واحد بالفيشه الخاصه بيه اهو. وهنشغل الباور سبلاي الاول كده. شغلنا الاول، والسلك الاحمر هو الموجب والسالب الاسود. وتعالوا مع بعض نشغل الباور سبلاي التاني. الباور سبلاي التاني اشتغل و 12 فولت. تعالوا نقيس الجهود. باور سبلاي الاختبار السالب والموجب 12 فولت. نشوف باور سبلاي التاني السالب والموجب 12 فولت، يعني 12.2 و 12.3. تمام. طيب تعالوا نشوف مع بعض ازاي هنوصل الاتنين باور سبلاي زي ما قلنا توالي. وتوالي يعني توصيل الاقطاب الغير متشابهه او المعكوسه. موجب الباور سبلاي الاول هنوصله مع سالب الباور سبلاي المتعدد اللي هو ده. ودلوقتي معانا طرفين، موجب باور سبلاي اللابتوب وسالب باور سبلاي الاختبار. تعالوا مع بعض نقيس الجهد ونشوف هل الجهد اتجمع ولا لا. السالب اهو والموجب اهو. حصلنا على 24 فولت ونص. هنا كان 12.3 وهنا كان 12.2، وبالتالي حصلنا على 24 فولت ونص. كده حصلنا على الجهد اللازم، والطرفين اللي خارجين معانا هم دول موجب وسالب. وعايزين نشوف نقطة التيار. هنجيب حمل وهنغير من قدرة الباور سبلاي ده، لأن معانا مفتاح تغيير الأمبير. هنغير الأمبير بتاع الباور سبلاي الاختبار، وهنشوف هل ده هيأثر على التيار الناتج ولا لأ، هيكون متوسط ولا أمبير الباور الأقل أو أمبير الباور الأعلى. تابعونا. جبنا لمبة 24 فولت تسحب في حدود 1 أمبير على ال 24 فولت، وهنجرب مع بعض نوصل الحمل ونشوف تأثير تيار الاتنين باور على الباور الإجمالي أو الباور الكلي. هل الباور الأقل في الأمبير هيأثر على أمبير وقدرة الباور التاني ولا لأ؟ طيب معانا الملتيمتر وهنتابع الجهد. هنا ده موجب ال 24 فولت، والطرف السالب ده سالب ال 24 فولت زي ما حضراتكم شايفين 24 ونص. طيب الطرف التاني من اللمبة هنوصله مع السالب وهنشوف هل في انخفاض في الجهد ولا لا. اللمبة بتسحب 1 أمبير تقريبا. اللمبة أضاءت بكامل إضاءتها، وزي ما حضراتكم شايفين الجهد 24.2، يعني تقريبا مفيش أي انخفاض بسيط بسبب الإسلاك. تمام. طيب
نشوف الامبير، وهنوصل بنسة الامبير مع اي طرف زي ما حضراتكم شايفين. هنا الامبير وهنا الجهد، تقريبا 1 امبير والجهد ما انخفضش. طيب تعالوا نقلل امبير الباور سبلاي الاختبار بتاعنا، نشوف الجهد والتيار. اضاءة اللمبة انخفضت، وزي ما حضراتكم شايفين الجهد نزل ل 14.5 فولت، والتيار بدل ما كان 1 امبير انخفض لحدود 750 ملي امبير. ده طبعا بسبب ان تيار باور الاختبار اقل من ال1 امبير، وبالتالي مش هيقدر يمرر التيار اللازم للحمل. نعرف من كده ان التيار الاجمالي يعتبر هو تيار الباور الاقل. يعني لو عندك باور سبلاي 5 امبير وباور سبلاي 3 امبير، هنقدر نعتبر ان ال 24 فولت دي 3 امبير مش 5 امبير. ده كل حاجة نقدر نقولها النهاردة عن جمع او توصيل اكثر من باور سبلاي للحصول على جهود مرتفعة. اتمنى لو في اي سؤال تسيبولي في التعليقات، وكل اللي استفاد يدعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.